هل يجوز للمرأة الحامل أن تصوم علما أن الطبيب نهى عن الصيام وهي مصرة على ذلك؟ هل يقبل صيامها؟ هلا يقبل القبول من الله عز وجل، أسأل الله أن يتقبل صيامها، لكن إذا الطبيب قال لها لا تصومي فالأولى والذي يقتضيه قواعد الدين العامة من حفظ الأنفس وحفظ الجنين ألا تصوم. يعني هذا ما ينبغي، القبول من الله. لكن أقول يعني خالفت الأولى، ما دام الطبيب قال أنت امرأة لا يمكن لك الصيام فعليها أن تفطر